السلام عليكم. شلون حجي محمد؟ ها جعفر، شلونك؟ شو اسمه؟ ماكو شيء ان شاء الله. لكن على مود المشاجرة. ايه مشاجرة. استهتار. احكي احكي حسين. بعد هاي هيك. من فرع بيت خاله دايم كله. هاي قليلة. سيارات المظلات. قليل هاي قليل. 50 المجموع احنا 50. قليل هاي مشاجرة يعني. ما استوجب هيك. لا بعد كله شو شلون؟ هذه هم المدنيين. مدنيين دول. كاميرا اعلاميين. اعلامي. طيارة طارت. هذا اعلامي جاي يصور كاميرا. كاميرا على مود المشاجرة. ايه. طيارة الزبينة طيارة.